إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله. طفل توفى قبل قليل بسبب إطلاق العيارات. أرجوكم ناشدوا المواطنين العراقيين بالابتعاد، وبالجماهير كلها الابتعاد عن هذه التصرفات الشاذة. فعلا هذه التصرفات شاذة. يا أخي احتفل بدون سلاح رجاء. إخواني العراقيين، أنتم ناس متحضرين وناس مثقفين وناس فاهمين. وش اللي والله قاعد أثول؟ طيب الطفل الحين وش ذنبه هذا المسكين راح؟ الله يصبرها له. اي والله. هذه يسمونها التصرف اللامسؤول، يعني اللامسؤوليه، اللي انت والله قاعد ماسك سلاح في يدك مفكر انها بطوله. مش بطوله، هذه مش فرحه. شيخ مليون واحد يحذر، مليون واحد يقول لكم يا جماعه الخير احتفلوا بالطريقه المتحضره. اصرخ، اغني، اهازيج، شلات، شيلات، الدبكه العراقيه او هم اهل الهوسات، اهل الهوسات والافراح، عازم ربع على عشاء، بنطلع ما والله يمسك لي سلاح في يدي. يا اخي خشوا اسلحتكم غلوها، ايش تبون في الاسلحه؟ هذا واحد من مدينة الطب يقول لحد الآن 64 إصابة متنوعة جتنا لمدينة الطب بغداد. لا إله إلا الله. ما يجوز. طيب عموما أرجو أنا بعد من الحكومة العراقية، وأنا متأكد أن الحكومة العراقية تقوم بدور كبير وجبار في أنها تسحب أصلا هذه الأسلحة من الناس المتهورين. أن بعد المواطنين أنتم تساعدوا مع حكومتكم، مع الأمن عندكم. يا أخي عندك سلاح عطل، أنك ممكن تستخدم سلاحك ترى في لحظة غضب، في لحظة فرح، ما أدري الشيطان هذا يقول كلام خطير خالد. لا لا هم متعودين يعني مبالغه بالفرحه مالتنا هاي باطلاق النار. يعني احنا متعودين من زمان، مو هسه ترى. يعني حتى اذا شيخ اجى مثلا طالع خارج البلد اجى تعال شوف الرمي. لا هسه المشكله ما يخالف.